Imagine دوكا راني نتمشى لحقت لهنايا يعني le village تاع حسناون. شوفوا الناس يعني ما شاء الله، الله يبارك. غير شفتنا نمشوا في طريقه تاهي دخلوا باش تاكلوا ثغريفين. ان شاء الله. هاي تنوير تزول الخير. اهلا ودبربارة ودبربارة ودبربار ودبربارة. Bon, bien sûr كاين الناس اللي ما يحبوش يبانوا، on respecte. Donc bien sûr j'ai demandé la permission لهاد la dame. Imaginez يفتحوا لك الباب يستقبلوا يعني الحمد لله ما شاء الله، يعني حاجة اللي تحس باللي ما تحسش روحك باللي غريب، تحس روحك هاي غادي تشرب الكازوز، تشرب القهوه. Merci beaucoup. ادنا دي بسم الله. ها شوفوا استقبلتنا في دارها ما شاء الله، الله يبارك الله يبارك. اي ما شاء الله. واو. ايه حرشه. شوفوا شوفوا شوفوا، هذا البغرير، البغرير هنا في القبايل ولا بالقباليه c'est تيغريفين. راح تجيب لنا الخبز وراهي توجد في الفلفل. شوفوا الفلفل، j'adore. اخ هذا شكلي راه تمغار. ايه زاد جابت لنا الكسرة يعني اليوم اللي درتيهم. ثورة ثورة. شو ما شاء الله، المرأة la femme kabyle، la femme algérienne، كلش الصباح كلش الصباح يعني قالت لك حمار معناتها سخون. هذا وين ها نشكي لا راه شكي. وكسرة. اتخدم السيشيرت واكي. ترحيق. ترحي السيشيرت. ايه هواية صح، هواية ما كيكات. ايه صحيح. تعبرهم بزاف، شوف ها ما قلتوهاش تشمتها. هاد تشا كلش. كلش. مشيت بغيض كيف كيف بسم الله. مقلث مقلث يعني شوفوا شوفوا غير دخلنا شتو هذاك الفلفل، شوفوا هذاك الفلفل درت له شوية طوماطيش وزيت زيتون. انا اليوم ما حاش نوض منا، انا نموت على زيت زيتون والكسرة. انا دوكا يا نبدا بالكسرة يا نبدا بالفلفل يا نبدا déjà كليت في غريفين بغري ب la confiture. او زاد جابت لنا الكازوز، ال jus. شوفوا إيه واش شفتي كيف تنمير تنمير. انا كانت غير فلفل كيني حمله غير فلفل قرنا قندورت نجيده. شوفوا هاد la dame ما شاء الله يعني تسترزق بالخياطه، يعني بالخدمة تاعها الخياطة. شوفوا les robes kabyles، شوفوا شوفوا الخدمة تاعها ما شاء الله. امي يبارك ربي ان شاء الله. هذه كي كي خدمة خدمتو كل انت يكل يكل انت يكل انت. شوفوا الخدمة تاعها متقونه ما شاء الله.